السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد نصف قطر الدائرة. معنا هنا مثلث A B C. هذا المثلث في داخله نصف دائرة باللون الأصفر. وتلاحظ طبعا إن هنا نصف الدائرة الموجودة المركز بتاعها هنا O، وعندك هنا في تماس أو نقطة التقاء المماس A B اللي هو أحد أضلاع المثلث اللي طوله 13 سنتيمتر، بيلتقي مع نصف الدائرة في النقطة E. وهنا على الجانب الآخر عند الضلع BC اللي طوله 14 سنتيمتر، هنا بيلتقي نصف الدائرة في نقطة D. وطبعا هنا طول الضلع AC بيساوي 15 سنتيمتر. المطلوب إيجاد نصف قطر الدائرة بيساوي كام؟ طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة، بجانب قائمة أخرى لأساسيات وشروحات دروس الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. فكرة المسألة مبنية على قاعدة هيرون. قاعدة هيرون قلنا شرحناها من قبل في فيديوهات متعددة، وقلنا إن المساحة بتكون عبارة عن الجذر التربيعي ل S مضروبة في S ناقص A في S ناقص B في S ناقص C. إيه حكاية S دي؟ S عبارة عن مجموع الأضلاع الثلاثة بنجمعهم A زائد B زائد C عن الضلع الأول زائد الضلع الثاني زائد الضلع الثالث، ونقسمه على الاتنين. فبنقدر ان احنا نحسب قيمة الاس. هنا عندك الضلع الاول، هنا هنسمي هذا الضلع A، وهنا B، وهنا الضلع ده هنسميه هنا C. طبعا A اللي هي 14 زائد 15 زائد 13 على الاتنين. طبعا هنا بنوجد قيمة S. لما نيجي نجمع الأعداد المتواجدة معانا هنا دي، هيكون معايا قيمة S بتساوي 2. طبعا 3 و5 8 و4 12، 2 ومعانا الواحد يبقى كده 2 3 4 42 على الاتنين. يعني إذا قيمة الإس هتساوي 21. وقدرنا إن احنا نوجد قيمة إس. فبالتالي هتكون المساحة هنا عندك الجذر التربيعي. هنا جايب لي اس في البداية، اس ب21 مضروبة في اس اللي هي 21 ناقص ايه اللي هو الضلع الأول ده 14 مضروبة في اس اللي هي 21 ناقص البي الضلع التاني 15. في هنا عندك برضو نفس الشيء، اس اللي هي 21 ناقص الضلع الأخير اللي هو سي 13 هنا. يبقى إذا ايه هنا بتساوي، طبعا لما نيجي نطرح الجزء ده هيكون معاك دي 7، وهنا الجزء ده هنطرح 21 ناقص ال 15 6، وهنا هيكون 8. فبالتالي هيكون ايه اللي هي المساحة بتاعتنا، مساحة مين؟ المثلث. كل ده بنوجد مساحة المثلث ABC هنا بتساوي 21 مضروبة في 7 مضروبة في 6 مضروبة في 8، يعني بتساوي الجذر التربيعي لمين؟ ل 7056. وطبعا في حالة الجذر بنستبعد هنا الأطوال دي، بنستبعد السالب، يعني هيطلع بتساوي 84 سنتيمتر مربع. يبقى دي مساحة مين؟ أوجدنا مساحة المثلث ABC بتساوي 84 سنتيمتر مربع. طب بعد كده هنقوم بتوصيل OD و OB و OE. بيصبح لدينا الشكل كالتالي. وطبعا نحن نعلم ان OD ده نصف قطر R، وهنا OE هنا نصف قطر R. طب والزاوية دي هنا قايمة ليه؟ لأن طبقا لنظرية الدايرة، طبعا شرحنا قبل كده الكلام ده كله، إن نصف القطر عندما يلتقي مع المماس خارج هنا يعمل زاوية قائمة. نفس الشيء نصف قطر مماس خارجي هنا بيعمل زاوية إيه؟ قائمة. طيب احنا كده عندنا المثلث، مساحة المثلث طبعا A B C بيساوي المثلث الكبير ده A B C عبارة عن مثلثين، مجموع مثلثين بيساوي المثلث الأول عبارة عن A B O زائد المثلث B C O.
يعني المثلث الكبير ده ABC عبارة عن المثلث A هنا BO، هذا المثلث اهو، المثلث ده زائد مين؟ المثلث التاني اللي هو BCO. لو جمعنا الاتنين دول يدينا المساحة المثلث طبعا. طيب احنا عندنا هنا ان مساحة المثلث بتساوي نصف طول القاعدة في الارتفاع. طيب نحن نعلم ان المثلث ABC احنا لسه اوجدناه من شوية، اللي هو كان عبارة عن 84. يبقى 84 هنا بتساوي نصف المثلث اللي احنا محددينه بالاطار الاخضر ده، عبارة عن نصف القاعدة في الارتفاع. القاعدة اللي هي 13 عندك هنا مضروب في 13 في الارتفاع اللي هو نصف القطر R، زائد هنا المثلث الآخر ده عبارة عن برضو نفس الشيء نصف في القاعدة اللي هي 14 في الارتفاع اللي هو R. يعني هنا 84 هنا هتساوي معانا، لو جينا نلاحظ هنا هتساوي 13 R على الاتنين، ادي 13 R على 2 زائد هنا هيكون 14 R على الاتنين. يعني هنا 84 هتساوي، نبتدي نجمعهم هنا، هتلاحظ المقامات هنا متحدة 2، يبقى إذا 13 و14 27 R على الاتنين. طيب هنا أنا ممكن إن أنا أضرب في مقلوب ال27 على الاتنين، يعني 2 على 27 للطرفين عشان طبعا نتخلص أو نختصر باختصارات سريعة. يبقى هنا 2 على ال27، فبالتالي انت هنا هتختصر الاتنين دي بالسلامة مع الاتنين اللي هنا، وال27 بالسلامة مع ال27 اللي متواجدة هنا. أصبح معاك مين اللي ناقص هنا؟ R، اللي هي مين؟ اللي هي مطلوبة في حل المسألة. فبالتالي هناخد هنا R اللي هي نصف القطر، عبارة عن ايه؟ نضرب ال2 في 84، 4 في 2 ب8، و8 في 2 ب16 على كام؟ على ال27. أصبحت R بتساوي 168 على 27، يعني ممكن هنا نختصرها، يبقى الR تقريبا هتساوي هنا 6.22 سنتيمتر. وهذا هو المطلوب، إيجاد نصف قطر الدائرة. يبقى قدرنا ان احنا نوجد نصف قطر الدائرة بتساوي هنا 6.22 سنتيمتر من خلال استخدام قاعدة هيرون اللي احنا عارفينها واستخدمناها من قبل كما شاهدنا. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.